السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أحمد. إن شاء الله كم تكونوا بخير وبصحة جيدة. اسمحوا لي برك طولت عليكم، يعني مجموعة من الوصفات طلبتوهم مني وما حطيت لكم شيء، اني كنت الفترة اللي فاتت كنت شوية مشغولة، تعرفوا الفترة تاع العطلة يكونوا فيها ضيوف. كما قلت لكم ان شاء الله في الايام المقبله ان شاء الله نحط لكم الوصفات اللي طلبتوني. اليوم ان شاء الله نحط لكم وصفه، بما انه فصل الشتاء. تعرفوا فصل الشتاء يعني يكون فيه بزاف لا غريب، وتكون يعني الانسان ولا الاطفال يعني خاصه تحكمهم السخانه. ان شاء الله نحط لكم فيديو تاع السخانه ورا هذا. وخاصه تحكمهم يعني السعله بالبلغم، وقادر يتخنقوا في الليل، وقادر الوصفه تاع اليوم هذه وصفه كنا نستعملوها منذ القدم. دائما الام تاعي تعالجنا بهذه الوصفه. كما قلت لكم هي وصفه سهله جدا ومتوفره، موجوده في الاماكن جميعا، تلقاوها عند العطار. فقط العشبه هذه، العشبه هي كما تشوفوا اسمها علك صنوبر. علك صنوبر. كما نقول لكم شو الوصفه هذه، يعني وصفه سحريه. انا كي نفوت نديرها للاطفال تاعي ولا حتى لنفسي، السعال هذاك يتوقف نهائيا، وحتى يعني الخنيق هذاك يتنحى لهم خلاص. علك صنوبر في الشكل تاعو يشبه اللبان، ويستخرجوه من شجرة الصنوبر. يعني وين تكون شجرة الصنوبر حنلقاو معها هذا العلك، يكون في الجذع من الشجرة. يعني وين يكونوا أشجار الصنوبر حنلقاو هذا العلك متوفر. كما قلت لكم تقدروا تلقاوه عند العشاب. الطعم تاعو راهو يجي مر شوية. بالنسبة لطريقة الوصفة سهلة. نجيبوا المهاز، نحطوا فيه العلك تاعنا ونهرسوه غير شوية، يعني مش حاجة كبيرة، باش من بعد برك يعني يطلق المرارة تاعو، يطلق لنا في الزيت. نجيبوا ايضا كمية من زيت الزيتون. زيت زيتون مش راح نغليوها الوصفة هذه، فقط ندفيوها شوية على الطاحونة. ندفيوها شوية ونرجع لكم. بعد ما دفيت الزيت راح نجيب علبة ما نحتاجهاش، نغسلها مليح. الاحسن تكون علبة زجاجية، اي علبة يعني عندكم. نحط فيها الكمية تاع الزيت. الكمية تاع الزيت مش محددة، يعني تحبوا تخدموا كمية كبيرة ولا تحبوا تخدموا بشوية وتعطيو لولادكم. ندير فيها الكمية تاع علك صنوبر، ندير ملعقة مليانة. نشوفوا هكا ونغلق عليها، نخليها فقط بات ليلة كاملة تولي صالحة للاستعمال. كما قلت لكم يعني هذا الزيت هذه او هذه الطريقة هذه فعالة جدا، يعني راهي ما تضرش. نمد منها للطفل ملعقة صغيرة، ولا حتى الانسان الكبير يقدر يشرب منها ملعقة صغيرة قبل النوم وفي الصباح على الفراغ. والحاجه الثانيه اللي لازم نديروها، نحيو منها ايضا كميه صغيره نحطوها في يدينا وندهنوا بها منطقه الصدر، وندهنوا بها ايضا منطقه الظهر. هذه الخطوه هذه لازمه، يعني نشربوا منها ملعقه صغيره وندهنوا منطقه الصدر وندهنوا منطقه الظهر. فقط كملاحظه الطعم تاعو راهو يكون مر، يعني عادي، يعني مش راح يضر الانسان. الطفل حاولوا تعطيوه ملعقه صغيره فقط، يعني باش يشربه لكم. صدقوني يعني هذه الوصفه هذه ديروها فقط مره واحده تلقاو نتيجه مختلفه ونتيجه فوريه. يعني سبحان الله، في الطبيعه نلقاو دواء احسن من الدواء تاع الطبيب، لانه هذا دواء الطبيعي ما فيهش كيميائيات ومش حيضر الجسم تاعنا. اذا جربتوا الوصفه يعني تقدروا ديروها فقط كملاحظات، تقدروا ديروها يعني حتى ترتاحوا، يعني يشفى المريض. كما قلت لكم راح تنحي البلغم، تنحي السعله هذيك السعال الديكي والسعله يعني القويه، خاصه احنا في هذه الفتره تاع الشتاء. اذا جربتوا الوصفه ونفعتكم حطوا لي في التعليقات، وما تنساوش ديروا اشتراك لهذه الوصفه باش يعني تعمل فائده للناس ككل. وسنوني ان شاء الله في وصفه جديده. كما قلت لكم وصفات تاع خاصة في الفترة هذه تاع الشتاء نعطيكم وصفات لإنزال درجة حرارة الطفل بسرعة. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، إلى اللقاء في وصفة جديدة من وصفات أحمد.